غفور شكور ودود قيوم رؤوف صبور مجيد مقيت قدير. اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عدنا والعود أحمد. اليوم جيتكم معايا بعد مدة طويلة، طولت عليكم على بالي حباباتي، وجيتكم بحاجة حلوة، جيتكم بالطورنو محبوب الجماهير. هنا بالنسبة للطورنو هذه ديريه وعينيك مغمضين، لكن أول مرة ولا مدار ديريه وما يخرج لكش، أرواحي أختي نعطيك الوصفة. شوفي هنا ديري عبر تاع الزيت، عبر تاع بيض وعبر تاع سكر، يعني كي نقولوا حنا كاس ديري بالكاس ولا بالغرفية وبأي حاجة تعبري بها. نبداو على بركة الله، بسم الله. نحطوا le zeste de citron، قشور تاع الليم، حبة ليم ولا زوج، نديرو قشور تاعها ونديرو العبر تاع السكر، نحبكوه مليح بيدينا حتى اللي يولي la couleur تاع كي نقولوا حنا داك السكر يولي معطر بهذاك الليم. نزيدو عليه البيض، هنا نضربو البيض مليح حتى يتبدل اللون تاعه ويولي clair. شوفوا la couleur تاعه كي تولي دايرة، يولي blanc بيض، يولي شغل تانيك رغوه، الشكل تاعه الخليط يولي تاعنا القوام تاعه رغوي. تما عادك نضيف الزيت، نزيد الزيت ونزيده تدريجيا، ما نزيدهش كاع ضربه واحدة، نقعد غير بشوية حتى اللي نكمل la quantité اللي عندي. هنا نضربه كاع كمله، ونروح دروك نزيد السر اللي يخلي لك الطورنو تاعك يجيك طري، ملعقة صغيرة تاع خميره الخبز، مغرف صغيرة تاع خميره تاع la levure de bière، نقولوا حنا خميره تاع الخبز. نديرو دروك الفرينة نديروها على حسب العجينة اللي تلمنا. عندي 2 خميره الحلوى، ونضربو نخلطو شوية باش ما ديرناش هذاك الغبار تاع الفرينة، ونضربوها مليح الخليط الاول، ونزيدو شوية تاع ملح، يعني قرصة ملح شوية، على بالكم بلي هو شغل محسن، même يعدل لك الذوق تاع الكاطو تاعك. هنا نخلطو بيدينا، نشوفو العجينة ما تجيش ناشفة بزاف، ما تنشفيهاش، وما تجيش نقولو طرية بزاف، باش شغل شوية تلصق كيما راكم تشوفوا. شوفوا القوام تاع العجينة تاعنا. هنا خليها ترتاح واحد 10 دقائق برك، ونعاود نروح نحلها. هنا نحل العجينة تاعي، السمك يكون ماشي نكون شوية عالي باش الحبة تاعنا تجينا bombée كيما كنتو تشوفوا، تكون شوية عالي، ما يكونش ما تحليهش بزاف، وما تخافيش ما يجيك لا معجن لا والو. هنا الشكل انا بغيت ودرت هذا الشكل، تيا ديريه قلب، ديريه باي حاجة، طابع تاع طورنو اللي يكون عندك ديريه. هنا نديره في un plat. انا كان عندي هذا ال tapis تاع سيليكون، نتيا يكون عندك ديري papier cuisson ولا حطيه على ال plat اللي كان ما يلصقش. حطيت الطورنو تاعي وحط درت له من الفوق، ندهنوه بصفار البيض معاه شوية قهوة سريعة الذوبان ولا قهوة اللي تكوني مطيبتها، غير شوية قهوة ندهنوه ونديرو شوية سكر وندخلوه يطيب. ودود قيوم رؤوف صبور مجيد مقيت. هنا شوفوا الطورنو تاعنا كيجي طري، هنا كي تلمسيه، هنا خليته حتى كيبرد كاع باش نوري لك حتى الغدوه من داك وكيفاش يقعد بنفس القوام. شوفوا كيجي طري ويقعد كي من هاك شحال من يوم ما ييبسش. À part حاجة وحده ديريها porte-manger بالله عليه ولا un sachet alimentaire وبالله عليه، c'est normal. راكم عارفين بلي، كي تكون هكا نقولوا سخانه وكاع اي كاطو ييبس، بصح يقعد لك شحال من يوم. ان شاء الله تجربوه، تبعوا برك les étapes اللي وريتهم لكم وتنجحوا فيه ويخرج لكم خير من تاعي ان شاء الله. ايا ما عليا غير نقول لكم صحة عيدكم وتهلاو في رواحكم عميراتي.